السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو ديال ليشونتيوناج استيماسيون دو سيمستر 3 سي لا بارتي 25 جزء 25 اللي غادي يكون ليبيزود رقم 8 ديال ليستيماسيون. دونك غنكملو ليستيماسيون باغ انترفال كونفيونس دو لا موين. دونك ديجا درنا لوكا الاولى ديال ملي كيكون عندنا لي كارتيب كوني. حنا كنعرفو لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون. دابا غنشوفو autre cas هو ملي كيكون عندنا لي كارتيب انكوني. حنا ما عارفينش لي كارتيب ديال البوبولاسيون. دونك كا دي كارتيب انكوني، لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون ما عارفين، يعني لي كارتيب ولا لا فاريونس هو هذا لي كارتيب او كاري دو لا بوبولاسيون سون انكوني. حنا كنميزو اونتر دو كا. الا كان لا تاي دو ليشونتيون ان اكبر من او يساوي 30، والحاله الاخرى الا كان لا تاي دو ليشونتيون ان inférieur strictement inférieur de 30. نبداو الحاله الاولى. الا كنا حنا ما عارفينش لي كارتيب وما عارفينش لا فاريونس ديال لا بوبولاسيون، وكان لا تاي دو ليشونتيون اكبر من او يساوي 30 للفوق، دونك لانترفال دو كونفيونس ديال لا موين، يعني ليستيماسيون ديال لا موين باغ انترفال دو كونفيونس هو اكس بار اللي هو لا موين ديال ليشونتيون ناقص هاد زد واحد ناقص الفا على جوج بحال اللي درنا في لوكا الاولى، راه وليتكم كيفاش كتحسب فوا هذا. شنو كيمثل؟ هذا كيمثل لي كارتيب استيمي ديال لا بوبولاسيون. ها هو استيماسيون بونكتيال ديال لي كارتيب، هي على جذر مربع ان لا طاي دو ليشونتيون. هذا البورن انفيريور، بورن سيبيريور اكس بار ناقص زد واحد ناقص الفا على جوج. ليستيماسيون بونكتيال دو لي كارتيب على جذر مربع ان. دونك هاد ليستيماسيون هادي كتمثل ليستيماسيون بونكتيال ديال لي كارتيب، راه ديجا درناها، هي جذر مربع ان على ان ناقص واحد فوا لي كارتيب ديال ليشونتيون. هذا لي كارتيب دو ليشونتيون، هذا لي كارتيب دو ليشونتيون. ها هو كيفاش كيتحسب لي كارتيب دو ليشونتيون. هو الغاسين ديال لا سوماسيون اكس اي او كاري على ان ناقص اكس بار او كاري، ولا ممكن تخدمو بهذه الطريقه هذه. دونك هكا. الحاله الاخرى الا كان عندنا لا تاي دو ليشونتيون ان ستريكتومون انفيريور او 30 اقل من 30، دونك هنايا نفس الطريقه، يعني اكس بار ناقص هاد سميتو البروبابيليتي هادي اللي كنحسبو. دونك هنا لي كارتيب استيمي ديال لا بوبولاسيون على جذر مربع ان اكس بار ديما لا موين ديال ليشونتيون زائد تي ناقص واحد الفا على جوج. هادي بالنسبه لهاد تي ناقص واحد الفا على جوج انا كنخدمو باللوا دو ستودنت، طابل دو لوا دو ستودنت à n moins 1 degré de liberté. المهم غنخدم معكم هادشي تمارين في هادشي. دونك هادو هما العلاقات اللي كنخدمو بهم. دونك الا كان لا تاي دو ليشونتيون strictement supérieur à 30 strictement égal ou strictement supérieur à 30 كيفاش كنخدمو، الا كان inférieur à 30 كيفاش كنخدمو. دونك دابا غنخدم معكم غير اكزيرسيس غير في هذا. الا كان لا تاي دو ليشونتيون ان اكبر من يساوي 30، بالنسبه لهادي نخلوها مرة أخرى ونخدموها. دونك باش تفهمو مزيان، هنا قال لينا exercice on a prélevé un échantillon de taille n 150. شوفو مزيان، راه n أكبر من أو يساوي 30، داكوغ، نخدمو بالكال الأولى. دونك لا موين دو ليشونتيون اكس بار عطاهم لنا 10.01 افيك لا سوماسيون دي اكس اي 1502 ولا sommation de x au carré 19486. Travail à faire: déterminer une estimation par intervalle de confiance de la moyenne de la population au niveau de 99%. يعني هنايا الفا كتساوي 1%، هذا يعني واحد ناقص الفا. دونك عندنا اول حاجه اكس بار كيساوي 10.01. دونك هنايا لي كارتيب ديال لا بوبولاسيون اي انكوني، حنا ما عارفينوش، حنا بغينا نستيميو لا موين، كنديرو استيماسيون ديال لا موين. دونك لانترفال دو كونفيونس دو لا موين ديك هو قلنا اكس بار ناقص زد واحد ناقص الفا على جوج فوا لي كارتيب استيمي دو لا بوبولاسيون على جذر مربع ان و اكس بار زائد زد واحد ناقص الفا على جوج
l'écart type estimé على جذر مربع n. دونك هنا دونك نبداو نحسبو هاد زد، زد واحد ناقص الفا على جوج. دونك هي الزد ديال اش واحد، حنا عندنا الفا هي 1%، زد ديال 0.995. هادي راه غير هاد الفا راه هي 1%، يعني 0.01. الا خدمتو بالطابل دو لوا نورمال مشيتو كتقلبو على هاد لا فالور هادي، عاد تشوفو شنو هي ديك الفالور اللي كتعطينا هادي، عاد تلقاوها كتساوي 2.57. جبتو الطابل ديال لوا نورمال، راه وريتكم كيفاش خدمو الحصه الفايته. بالنسبه هاد ليستيماسيون بونكتيال ديال ليكار تيب، ليستيماسيون بونكتيال ديال ليكار تيب قلنا هو جذر مربع n على n ناقص واحد، وكنضربوه في ليكار تيب ديال ليشونتيون. داكوغ، ليكار تيب ديال ليشونتيون. دونك هنا 150 على 149 ناقص ليكار تيب ديال ليشونتيون. حسبنا عطيو العلاقه ديالو، هو هذا راه في الضرب ماشي هذا راه الضرب 1، نضرب هنا فوا ها هو ليكار تيب ديال ليشونتيون. قلنا لا سوماسيون ديال اكس اي او كاري على ان ناقص اكس بار او كاري. دونك هادو راه عطاهم لينا، دونك 150 على 149 فوا هاد لا سوماسيون ديال اكس اي او كاري راه عطاوها لينا هي 19486. كنقسمو على ان اللي هو 150 ناقص اكس بار، اكس بار راه عطاو لينا سي واحد او كاري. دونك نحسبوه غادي يخرج لينا تقريبا 5.87. هذا هو l'estimation ponctuelle de l'écart type. Donc l'intervalle de confiance ديال لا موين هو اكس بار اللي هو 10.01 ناقص هذيك الزايد خرجت لنا 2.57 فوا ليكار تيب 5.87 على جذر مربع 150 ديال ان. هذا هو البورن انفيريور. البورن سوبيريور نفسو كان بلاصة ناقص كنديرو زائد. دونك دابا ديرو غير تطبيق عددي، ديرو غير تطبيق عادي، تحسبوا هادي وتحسبوا هادي تخرج لكم 8.77 و 11.22. دونك هذا هو لانترفال دو كونفيونس دو لا موين، لان لا موين ديال هاد البوبيلاسيون هادو راه غادي يكون محصور بين هاد لي فالور هادو. جيسبر انكم استفدتوا. اوفا ان شاء الله راه نكمل لكم لي زوطخ بارتي ديال هاد ليستيماسيون باغ انترفال دو كونفيونس. بقى لينا غير ديال لا بروبورسيون او ديال لا فاريونس.